حبايبي رجعنا لكم في فيديو جديد وحلقة جديدة. حلقتنا على ظفر، لا تنسون لايك والاشتراك، ويلا نبدأ. هسه اني حقلب بيها شوية يعني، وهاي مال روك وهاي مال الشاطئ. قررت اختار مال الشاطئ. هسه حندوس مال الشاطئ. قررت هاي اختار هاي الايد، لان هاي الايد حلوة يعني. والاظافر كتبولي جوا بالتعليقات اي شي تردون اصمم لكم، الاول او الثاني هيك. هسه اني ايش اختار؟ هاي حلوة حلوة، يعني اريد اختار مثل هاي. هاي قررت هاي. هنروح للشي اللي بعده. أول أظافر، أصبغ الأظافر وحخلي لون هذا الزهري، بس يعني ما عاجبني، فهكذا حسوي لكم شي حلو وارجع لكم. هسه حبايبي اختاريت اللوك واجب، وحضيف له فد لمسات هيك من الألوان. حضيف له ألوان حلوة يعني. وحبايبي لا تنسون التعليقات الحلوة، أنا بطلعها بالفيديوهات. وهسه أختار واحد من ذني، أنا ما عرفت إنه أسوي، فهذا بدور على شيء أبالي أسوي، فهكذا هسه حتعلم شلون أسوي. إيه هيك عرفت هخلي. هسه حبايبي اختاريت هاي، عجبتني حلوة، وحنشوف اللي بعده يا هي. وهاي يعني عجبتني أول وحدة، بس قررت يعني أقلب، خاف أشوف واحدة ثانية أو غيرها حلوة، بس كلهن يعني مو كلش حلوات، فاخترت هاي. هاي حلوة، ما عرفت أسويها بالبداية، لو سويتها هيك. وهاي مال التكبير والتصغير، كيف خلنا نصغرها. النوم وراها رحت للثانية، ما شو رأيكم بيها؟ حلوة. وهسه عجبتني أنا مال I love you، يعني كلش حلوة وتلوك، قررت أختارها. هسه أنا جاي أكبر بيها أو ألفها أو هاي، وبس أنا عجبتني أكبرها هيك. يلا أنا اخترت هذا اللون، وشو رأيكم بيه؟ طلع بيه ألوان وألوان. هسه عبالي بين هنا بيهن ألوان، بس طلع ما بيهن ألوان، فقررت أنزل يا أخي اللي بعده. وشفت ونزلت أخير شي، وقررت إنه أختار هاي، بس ما عجبتني حبايبي. كنت بقى خلنا أشوفها على اللوك مال العيد، بس طلعت مو حلوة، فهكذا قررت إنه أذبحها وأدور على واحدة ثانية. ما عجبتني. هسه اختاريت هاي أم الوردي، شايفينها؟ إيه هاي، سوفتكم إياها. حوخر هاي هسه وحخليها ورتيفها هيك يعني، وما قدرت، فكذا خليتها هنا. وهذه يعني ردت أخليه بس ما زابط ويا اللوك ولا حلو، قررت أوخره. وحبايبي وبلهمكم. لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا ال like والاشتراك، اكتبوا لي بالتعليقات ايش تردون، و bye.